كبار. كاينين شركات كبار عندهم دي برودوي زوينين ولكن ما كيبيعوش. هضرت مع دي كوميرسيو كيلكو كوميرسيو ديالهم لقيتهم انهم هما ما تايقينش في البرودوي ديالهم. كيفاش غدير تبيع وانت اصلا انت ما تايقش في البرودوي ديالك؟ تلقاهم خايفين من لو بري، تيجيهم لو بري شويه طالع. معكم طلال القريشي، شوي استراتيج اون ليدرشيب اي ديفلوبمون هيومان. غنهضر لكم في هاد لا فيديو على لا فونت، كومون فوندر ان برودوي، كيفاش نبيع ان برودوي. مثلا تلقاو في السوق ولا حومات شعبيه تلقاو البيع والشراء نايضه. شي وحدين تيكونوا جالسين ولكن شي وحدين تيكونوا فريمون محيحين. علاش؟ تتكون عندهم هذيك لاغاج بور فوندر. واو، يعني لونفي بور فوندر مهمه بزاف. اهم حاجه خصك تكون عندك لونفي بور فوندر، خصك تكون باغي فريمون تبيع. عاد كتجي واحد الحاجه سميتها لاكوي. هذوك 20 سكوند الاولى ماشي مهمين، هما اللي يحققوا لكم النص ديال لا فونت. 20 سكوند الاولين هما السبب في لا فونت ديالكم. 20 سكوند الاولين كيفاش غتستقبل الكليان ديالك؟ واش غتقول له واش ما غتسوقش، غتدفع كبير، ولا غتقول ليه سلام مرحبا دخل، ولا بونجور كومون بويش فو فير بور فوز ايدي؟ يعني واش غتستقبلوا بواحد لو سورير؟ واحد لو سورير مهم، حيت ملي تضحك حتى هو لو كليون كيضحك. كاينين دوطخ تكنيك بور فوندر بيان سور. خص تكون لا ديكوفيرت. لا ديكوفيرت يعني تنطرحوا اسئله على لو كليون باش نعرفوا شنو بغا، باش نعرفوا شنو نعطيوه. لا ديكوفيرت مهمه. لا ديكوفيرت فيها دي كيسيون فيرمي، دي كيسيون اوفيرت على حسب لا بيرسون. دي كيسيون فيرمي بالنسبه لي كليون فيه الهضره بزاف، تيجي تبقى لك انا بغيت هادي وهادي وهادي ولكن ما لقيتش هادي وهادي، ما تتفهموش شنو بغا. الوغ لا ديكوفيرت ملي تطرح عليه اون كيسيون فيرمي، يعني تتقول له بغيتي هاد لوبسيون ولا هاد لوبسيون، بغيتي كحل ولا بغيتي حمر. هذيك الساعه هو il va décider ما بين جوج حوايج و tu vas le cerner. اما كليان تيجي كاين عاوتاني اللي تيدخل ساكت ما كيقول والو، ما تعرفوش شنو بغا. هذا خصك تفتحوا بالهضره. وكيفاش غتفتحوا بالهضره؟ tu lui poses une question ouverte. شنو مثلا شنو رايك في الطبيعه، شنو رايك في تتحلوا. اما قلنا واحد اللي فيه الهضره بزاف tu le cernes. كيفاش tu le cernes؟ واش مهم عندك الكاليتي ولا لو بري؟ لا غار ديال قنيطره زوينه، الاركيتكتور سي مين. الوغ ليكوت تا هو مهم. شنو هو ليكوت؟ ليكوت فيه بزاف تا هو يا اكتيف، باسيف، التيرناتيف. ليكوت هو مثلا باسيف، هو كنسكت ما كنهضرش، تنخلي لو كليون تيهضر، هو تيهضر وانا ساكت. ليكوت اكتيف هو تنقول له اييه، ايوا، ايوا. ولا التيرناتيف هو مثلا تيبقى يعاود لك، تيقول لك حق راه البارح مشيت للبحر، تتقول له البحر، تيقول لك مشيت للبحر ودرنا كذا وكذا وكذا وهادي وهادي وعليها لقيت هذاك هادي وبغيت ناخذ بحالها بحال هادي. المهم تتعاود له، تتحاول تكمل ليه الكلمه الاخرى ديالو باش هو تيزيد يكمل الهضره. الوغ منين تنوليو نعرفوا لو كليون شنو بغا، هذيك الساعه اش كنديروا؟ تجي واحد الوقيته خصنا نديروا لا بروبوزيسيون ديالنا. باش نديروا لا بروبوزيسيون ديالنا على حساب لا تيبولوجي دي كليون. كاين اللي باغي ثمن رخيص، كاين اللي فيه العياقه لورغوي، باغي شي حاجه واعره تكون عنده غير هو. كل كليون كيفاش داير، كل واش كيبغي. يعني هذيك الساعه ملي تدير لا بروبوزيسيون تتبازا على هذاك الشيء وعلى حساب المعلومات اللي عندك من لا ديكوفيرت، شنو الماكسيموم المعلومات اللي جمعتي ليه. تتقول له استاذ فلان ولا مسيو فلان ولا هذا، tu personnalises بسميه ديالو، تتقول له تتعيط له بسميتو.
بكونك كذا وكذا وكذا وانت استاذ كبير وانت كذا وهذه تطلع عليه تقول له فوالا ها شنو خصك وها شنو خصك ولو برودوي ديالك هو هذا حيت فيه كذا وكذا. وهذيك الساعه تدوز لا ميثود كاب تدير لي كاركتيرستيك لي زافونتاج لي بينيفيس تعطيه شنو هما لي كاركتيرستيك شنو هما لي زافونتاج وشنو هما لي بينيفيس شنو يربح من هذاك لو برودوي. منين تعطيه لي كاركتيرستيك لي زافونتاج لي بينيفيس تتقنعوا يعني تتقول له نتايا خصك هذا ها هو ديالك وفي الاخر تعطيه الثمن. منين كتعطي الثمن تتقول له اش بان لك يعني ديما الثمن كيجي مورا لا بروبوزيسيون ماشي في الاخر. مسيو فلان بكونك كذا وكذا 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 غنعطيك كذا وكذا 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 وهذا الشيء غير قدا وقدا بوم اش بان لك. الصلاه والسلام على رسول الله عليه. هذيك الساعه تندوزو لي تريتمون دوبجيكسيون الا بغا مزيان طون ميو الا ما بغاش هذيك الساعه tu seras obligé انك دير لي تريتمون دوبجيكسيون يعني ما سديتيش شي باب. ولا تريتمون دوبجيكسيون هو ملي تيقول الكليان غالي ولا ما عنديش الوقت ولا ما باغيش ولا المهم ولا عند الشاور ولا هذيك الساعه لو تريتمون دوبجيكسيون تقول له وي نفاهم معاك انك هذاك لو برودوي يمكن مثلا يقول لك وي جاني غالي غتقول له سي فلان انا فاهم معك ان الثمن يقدر يبان لك ديفيرون مي فوالا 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 وهذا الشيء اللي كنت وهذا الشيء طن بوم. يعني ديما في لو تريتمون دوبجيكسيون خصك تمشي معاه. مثلا يقول لك حقا ما عنديش الوقت غتقول له وي عارفك ما عندكش الوقت كونتيسكو فو مكونسيي دو فو رابلي ولا كونتيسكو وقتاش غدوز ولا ديما تتحاول او ماكسيموم تشدو تتمشي معاه. كيف بحال هذاك الشيء ديال اللايكيدو لا فورس ديالو تتمشي معاه فيها ولكن من بعد تتجرو اللي عندك. ابري بيان سور كاين بزاف ديال لي تكنيك بور فوندر. انا مازال عاقل واحد البنت كانت هذه واحد 4 سنين ولا 5 سنين جات عندي قالت لي بون طالير حق لي تريتمون دوبجيكسيون ديال كانوا تيستعملوهم واحد الشركه من بعد ما خرجت منها. انا صافي هانيه زعما ماشي مشكله الله يربح. دابا درت ان سوبور دو فورماسيون على واحد ديال لي كوميرسيو اللي كانوا خطر اللي كانوا ديما تيديروا لو دوبل لو تريبل ديال لو شيفر دافير. وانا صراحه اول اكسبيريونس ديالي في لا جيستيون ريلاسيون كليون كنت انا الاول. كان هذا واحد البروجي كان جديد غنقولوا في قنيطره اوكي جديد وكنت انا الاول في قنيطره في هذاك لو بروجي ومن بعد وليت انا الاول في هذيك الشركه في المغرب ومن بعد الشهر الثالث كنت انا الاول في هذاك لو بروجي في المغرب يعني حيت كانوا شادينو بزاف ديال الشركات. ابري مثلا يعني بينت شحال مره انني صافا في لو دومين ديال جيستيون ريلاسيون كليون ولا في الفونت. مثلا جي ترافايي في ان سونتر دابيل في لا تيلي فونت اون بلوس وما عمري ما خدمت في لا تيلي فونت ندخل نخدم في التيلي فونت. ايماجيني لا بروميير سيمين تنضرب ان تشالنج ما بين دي سونتين ديال لي كوميرسيو تشالنج. لوبجيكتيف ما عقلتش واش كان 3 فونت وانا كنت درت واش 12 ولا 9 ولا 12 ولا 11 ولا المهم كيف بحال جو لي ديباسي شي 3 فوا ولا اكثر ومازال عاقل لو تشالنج كنديرو تصويرتي في داك لو بلاطو. المهم اللي تعرفني راه عارف هذا الشيء هذا. Alors pour le support de formation هذا صاوبتو لي سوسيتي باش فيه هذاك الشيء لي تكنيك دو باس عاد زايد عليهم بزاف ديال الحوايج. كيفاش لو كليون هو يجي عندك كيفاش تقول لو كليون بوتونسييل كيفاش تقول ليه لا. فيه عاوتاني اوسي طرق ديال في لي ريزو سوسيو في ماركتينغ باغ ايميل الماركتينغ باغ اس ام اس كيفاش تستعمل لي ريزو سوسيو في شي حاجه مفيده زوينه ليك اللي يمكن ليها تجيب لك لي كليون. كيفاش تو مي اون فالور لو برودوي ديالك لواحد الدرجه ان كلشي يجي عندك. هادو كاملين سي درتهم في هاد لي سوبور دو فورماسيون وانا خدام بهم وديجا خدموا بهم واحد 2 شركات وخدامين اميرفي خدامين ومازالين تيخدموا بهم وخدامين اميرفي
و جو فو كونساي هاد لا فورماسيون هادي ديال كوتشين ماروك اكسيلونس ديال الفونت، حيت فيها بزاف ديال الحوايج فريمون تعطيكم لي زاستوس، غتحيد من هذيك القضيه ديال تلقى اعذار. ما كاينش اللي كيدمر بنادم قد اعذار، ما كاينش اللي كيدمر بنادم قد شك. هادو حوايج اللي ما كيخليوش بنادم يمشي بعيد. الوغ بهاد لو سيبور دو فورماسيون وبلا فورماسيون ديال كوتشين ماروك اكسيلونس ديال لا فونت غتمشيو بعيد. فونت بي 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 اي بوم. يلا هلا ورا، مع السلامه.